سلة السياحة والزراعة، زراعة بمتناول الجميع، سياحة بمتناول الجميع، سياحة sustainable agriculture and tourism. 3 أيام بالشوف بياخدوا العقل. رح فرجيكم كيف فيكم تعملوا سياحة داخلية بطريقة كتير هينة وبأسعار كتير مقبولة، وترجعوا تتعلقوا بأرضكم، تتعلقوا بوطنكم بأحلى بلد بالعالم. بدكم فرجيكم كيف؟ ما بدها شيء، حقوني. اهلا وسهلا فيكم بالشوف. صرنا 3-4 سنين بنعرف بعضنا اكثر. بيجي على الشوف من قلبي، بحس حالي ببيتي بالشوف. واهم شغله اكتشفته كل هالفتره غير نزار شخص رائع رائع رائع، يعني اللي ما بيعرفوا بيجهلوا فعلا، هو هالتيم اللي تعرفت عليه بمحميه ارز الشوف، يلي هن او شوف بايوسفير ريزيرف، يلي بيحموا ارضهم، بيحكوا عن ارضهم، بيساعدوا ارضهم، بيدعموا بعضهم. مش معقول يعني. ما بينفع بقى ندير الزراعة لحالها أو ندير البيئة لحالها أو ندير العمران لحاله أو ندير جزء من هالقطاعات. هاو قطاعات بدهم يمشوا بتناغم مع بعضهم كلهم سوا. هيدا اللي عم نجرب نقوله بمحمية أرز الشوف. نحن عنا مشهد طبيعي متوسطي مهم جدا للبيئة وللنظم الإيكولوجية ولخدمات النظم الإيكولوجية. والعنوان العريض تبع كل الشغل اللي عم نعمله الحفاظ على المشهد الطبيعي بكل المكونات الموجودة فيه، الطبيعية والثقافية، والإنسان بيلعب هو حجر الأساس بكل هيدي القصة. الاحساس اخوات نايمين على تخت برونزاج وعم بتشوفوا بيوت قديمه اول اراوند. اميزنج. مش اول مره نلتقى، مرة الماضي التقينا بالشتويه ووعدتني ارجع اشوفك بالصيفيه، يعني صدقت على القد. يا هلا فيك. مرة الماضي كنا بامبيانس بيت قديم قدام الشمينيه وتعرفنا على اللافوند يلي بعتقد كل العالم حكيت فيها، وفيني اقول لك انه مرتي شالت للميجرين. فهلا وصلنا على اللافوند. خبرني جورج شو عم تعمل، انت مين اكثر من بس زرع، حتى حيطان، حتى اركيتكتور يعني. يا هلا فيكم. أنا جورج عربيد، مهندس عمار، جيت سكنت بالضيعة لي 5 سنين. هذه الأرض ما كانت إلنا، هيدي حتى اشتريناها، بس أهلناها، وأهلناها بشكل إنه نحافظ على انسياب الطبيعة فيها. يعني الواحد بس يزرع، إذا اشتغل صح بيكون عم بيجمل كمان. مثل ما شايف هون بنزرع الخزام اللافوند، ومن كمان بنزرع الزعتر على كعبه. هيدا الزعتر، الزعتر اكيد الزعتر البري يعني بنقطفه 2 مرات بالسنه. نحن بنحطه على كعب الحيط لانه بياخد شويه مي. اللافوند ما بيحب كتير المي، يعني بحب الدرين سويل، بحب اللافوند من فوق، اللافوند من فوق على الطرف محمى مي ما فيه، مثل ما شايف، والزعتر على كعبه. هيدي فيها فوائد اكيد للسقي طبعا ولطبيعتهم، بس فيها فوائد جماليه كمان. نحن وصغار كنا نقول لافوند يمكن بس بتحطهم بقلب الخزانه او شكلهم حلو، بس واحد اللي بيزرع لافوند لا بيستفيد منه كثير شيء ثاني. 1000 شغله بنعملها. بعدين هذا اكثر شغله بياكل منها النحل. في نحل وبامبل بيز قد ما بدكم قولوا، يعني هول فيتاميناتهم، هول بارض بتحطوا لهم اياهم للنحلات، بيعملوا لكم شغل رائع. نبلش بالليمونيد مع لافندر. هيدي شغله نحن بنعمل منتج من اللافان، بنقطره بيطلع لنا المي تبعه وبيطلع لنا الاسنشال اويل اللي هو دواء روعه. هاي عندك لها منافع ايه واكثر بعد، يعني بتشيل وجع الراس، بتنظف، انتي سبتيك، بتشيل الاوجاع.
فلاحين مزارعين، يعني لقمتنا بتعبنا بعرق جبيننا، نركض على السطرة وعلى الحلال، ما بدنا أكثر من هاي. عقبال الكل يتعلم منك. الله يعني يكفي بهاللقمة. هول قلت لي شو؟ جايب له عشاء. هذا آخر هم عنده. نحن بنسلف اللقم، هذا مش مسلف هم شيء ابدا. كل شيء بيجي يعني هيدا العشاء تبع البغل له معك مرافقك 8 سنين. 8 سنين ما في شيء بوقفه، صيف شتي وفي ثلج بضل وفي ولدك احيانا بيطلعش وفي. هذا باغل بيطلع وفي. رائد نست بتتذكرك بعتقد لما صرنا قاطعين حلقتين مع بعضنا، وساعة الواحد بيقول عسل بلبنان يعني ما عليه بكل تواضع انت والقصة كلها. بس اليوم ما رح نحكي عن العسل، اليوم رح نحكي عن الارض، رح نحكي عن الزراعة، رح نحكي عن الزراعة السياحية، ورح نحكي عن واحد كيف بيقرر بأرضه، وين ببلش، شو بيزرع، شو بيعمل، وكيف انت اخذت القرار براس الجبل انك تظبط هذا الارض وتبلش فيه. زبطها. اول شيء عملت اول جل هذا تحت، زرعته كرز، كمان عكعب الكرزات زرعت على عكعبهم دغري زريعه لاخذ 2 ساعة مشي الشجرات وارجع اخذ. ليش قررت كرز؟ زريعه. قررت كرز لانه بدي حاول انا انه ما ادخل اي شيء كيميائي على ارضي. هيدا الارض يعني كان 100% سمك مش كيميائي. ابدا مشي بعد ما اخذت لا ابدا. ونحن حطينا خطه مع محميه ارز الشوف ومؤسسه الفرح الاجتماعيه، عملنا خطه انه بدنا نامن كل شيء من ارضنا. هون هسه بعدنا مبلشين. هذا خيار بلدي، ما بيسوى نزرع خيار بذرته معدله جينيا مثل ما بتشوفوا طعمتها. انا ما برش هون كيميائيات مثل ما حكينا، بحط كبريت كله على الطبيعة ومعهم جنزارة. كل كيلو كبريت فيه وقية جنزارة على الطبيعة. صحتين وعافية. وإسا بلش إلى ريحة حبة الخيار مميزة. واو. يعني نحن كمان أنا السنة الماضية اشتغلت على السياحة الزراعية. إذا إجا المواطن هو قطف بياخد نص سعر الكيلو شو ما كان من الخضار. واذا انا قطفت له باخذ حقه، وعم نوفر عليه وعم نعطيه نوعيه كتير جيده، لانه عم ناخذ سعر الكيلو مثل ما هو موجود بالسوق. قبل ما اعرفكم على جد ضروري اخبركم انه عم بكتشف مؤخرا انه اغلبيه العالم بتكب زهره الكوسه ممنوع تنكب. اول شيء او بتنحط ببيض طحين وبتنقلها وبتصير مثل التمبورا، او بتتعبى من جوا رز مثل الورق عنب وبتنطبخ، ولا اطيب من هيك. اوعى تكبهم. لا ما بدك اياه انا باخذهم. هاي جد، خبرني عن ارضك، خبرني قد ايه صار لك تزرع، خبرني شو عم تزرع وحبك للارض. هذه اول سنه ببلش بزرع فيها خضره. بالعاده كانت البساتين شجر اجمالا. بلشت هيك يعني مثل هوايه، نحط شويه سيدز بالتوربو هيك وبلشوا يطلعوا، وصرنا نزيد ونكتر. حطينا شي 500 شتله لاول مره. مشكل بين كوسه، خيار، مقتي نوعين، بندوره شي 4-5 انواع. بلفت النظر انه على قناية اللي انت عاملها في اخضر، في اشياء مزروعه. شو عملت؟ شو هي؟ عنات المي. جوز عمتي جاب لي عرنوس ذره ميبس، قال لي بس لا تخلص سقايه شكهم بالارض.
خلص عرنوس واحد صغير يعني، مش انه عرنوس كبير. طلعوا كلياتهم من هول كلياتهم اللي شايفهم اقل من عرنوس ذره. انه بعرنوس دره واحد قدر يعمل هالقد. هاي منا شغلتي انا، بلشت بالاول هوايه يعني اذا بدك، وبعدين صارت هيك اكثر عشق يعني. بتصير بدك ما فيك كيف واحد عنده اولاد بده يطلع عليهم كل يوم، نفس الشيء يعني. بتصير بدك تيجي تشوفهم وين صاروا، شو عم بيصيروا، وين قديش عم بيكبروا. نحن التقينا اذا بتعرف تتذكر، نحن التقينا من شهر على قد 30 يوم. صحيح. وقلت لك برجع بعد شهرين تشوف هالزريعه وين صارت. رجعت قبل قلت لك كبسه بعد الارض مثل ما هي، بس في اشياء طلعت. بالاجمال تقريبا مش الحال، ماشي الحال في بالاجمال. شي 20-30% ما عايشوا اللي هي صح، طبيعي. هي طبيعي، وهلا نحن عم نرجع نتبعهم. برجع بذكركم كنا عم نجرب. الفكره كانت انه الارض ما تنكش مثل ما هي ارض بعل صار لها اكثر من 50 سنه منا مزروعه، انه ينكش فيها جوار وينحط فيها زريعه. فعم نرجع هيك رجعكم على حلقه قديمه اللي هي حلقه الحرايق بالشوف والزراعه. صرت تعرف خصائص الارض، شو اللي بيفيد الارض وشو اللي بيضر الارض. طبعا عم نحكي مش الارض كارض، شو اللي بيضر النبات بالارض. مش معقول هالكيك، كل مره بيجي لهون بيسالون رح تبيعوا الكيك؟ لا للبيت. سوري يعني. شو هالاجواء اللي قاعدين فيها؟ قاعدين نحن بعرزال، الهواء عم بيجي من وين ما كان، الميات بتاخذ العقل، وانت يعني اقرب منك على الطبيعه ما فيك. مين ما كان بيقدر يعيش الاكسبيرينس عندك؟ اكيد هذا الهدف من هذا المشروع. يجوا الزوار هن يقطفوا الفواكه ويقعدوا يتغدوا بالطبيعه، واذا بيعملوا اكل كل شيء الخضره موجوده، بيعملوا سلطات موجوده هون، واذا ما قدروا يعملوها نحن بنساعدهم بالخبرات تبعنا. والفواكه الموجوده على الشجر منا فواكه بيفتكروها الاهالي بالسوبر ماركت. انا بعتقد في اولاد بتفكر انه الفواكه بالسوبر ماركت بتطلع من السوبر ماركت. في شجره للفواكه، بيجي واحد بحس انه عم يقطف تفاح او معقول. شو طيبين، قديش غنية، قديش مي. لك طعمة لبنان، طعمة الطبيعة، طعمة الأرض، طعمة المي، طعمة الصيفي بأيار unbelievable. بينتهي ب20 بس. فواكه على أنواعها، زراعة من جميعه، كل هول أنت بتبيعهم أو الناس هي بتجي بتقطف وبتشتري. مثل هالإحساس ما بيصير لحتى تحت المي، بس تعطيها سقوعة، مش لأنه بدها تنظيف. من الشجرة إحساس لا يفسر. وين في فواكه هيك هالقد غنية، هالقد لونها حلو، هالقد جوسي من جوا. عن جد نعمة لبنان، بس ما بنعرف قيمته. ميرسي. قاعد عندك بتعقد، الارض عندك بتعقد، واكيد بنعمل تقريبا. يشرفونا. تعالوا قضوا هون، بتقربوا من ربكم. يلا باي. تشكروا على زيارتكم، اهلا وسهلا فيكم. يعني ثالث مرة عندكم رح يفكرونا شريك سوا، رح يفكرونا شراكة. اهلا وسهلا. يعرفكم بسمون هون المنطقة كلهم الأخوين، ما بعرف ليش. هو الأخوة يلي جينا أول مرة كانت الأرض بعدها تراب وكنا بعدنا مقلعين. صحيح. رجعنا ثاني مرة كانت صارت نص على نص، اليوم عن جد الله يبارك بتفتح القلب، وكل شيء رح نتغداه هون بالأرض. أنتم بتعملوا إذا فينا نسميها السياحة الزراعية. السياحة البيئية الزراعية.
اول شيء من ناس كانت ترش من كتير زمان لاقتناع 100% ذاتي انه الرش ممنوع. زراعه 100% اورجانيك. صدقا هيدي الارض هون نحن مش متجددين عليها، نحن من وقت كنا صغار عندنا عشق للارض، وطبعا الانسان اللي بيحب الارض هي بتعطيه، لانه الارض معطاء، كل شيء فيك تضحك عليه الا الارض. الشتلة بتحس بلمسة الانسان لإلها، صدقا هيك هي اللي عم بيصير. هيدا المشروع اللي عملناه يعني فيك تسمي المشروع مشروع العودة. عادة الناس كلها تزرع، عودة إلى الأرض، عودة إلى الأرض أكيد. مثل زمان جدود. أكل الوالدة القديم، يعني عم نحكي عن الرز، عن الدجاج، عن الاك بلانت، عن البندورة. او ماي جاد، مخمرين مزبوط، مستويين مزبوط، الرزة كل رزة برزتها ياخدي كل الطعم اللازمة، والدجاج طري ماكسيموم، منه ناشف، شربان كل الجوسينس، بالاخر الباذنجان رينج. وقعدة حلوة وأكل فريش، كله أكل غير شكل صحي، وجامعة مع الأحباب، وجامعة مع الأحباب. شو بدك أحلى من هيك طعم؟ زراعة، محبة، ألفة، استقبال. أخ يا لبنان ما أجملك. شو هاليومين 3 أيام بيتطورخوا وما بينتسوا. لبنان بده شغلة وحدة، نضلنا مأمنين فيه، نضلنا مأمنين فيه، ونضلنا مأمنين فيه. كل واحد يتطلع ويقول مش معقول أرض هالقد مهمة، هالقد قديمة، هالقد طلعت حضارات تختفي أو يصير لها شيء. منآمن بوطننا ومنبنيه عن جديد تيضل أحلى بلد بالعالم. سياحة خليك تحكي، رح تحكي 3 ساعات. اختصروا لنا الفيديو قد ما في. أهم شيء المدام مزاج بتفلت خدت لها محل. ما بدهم شيء طري هيك، شوية لبنة، صوص. نعم. يلا معي. ليش؟ حد هالعائلة. يلا. تثبت إن نحن بس هاي صوتي كثير واضح. يلا فينا حماس، بدنا نجيب ناس لهون. يلا تعالوا عنا، اهلا وسهلا، وين الك؟ مرحبا. اهلا. شو بعد؟ ما تركي مجال لحدا. شو بعد بدي اخبرك؟ ولا مي. خذ نفس.